السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. نتوما تشوفوا في هذا الفيديو كما راكم تشوفوا راني برا في الصطاد. ديت ولادي برا يلعبوا، ولدي راه يلعب بالبالون. نحر شباب اليوم السميشه والحمان، والله لا الحمان تاع بصح دوك رانا في الربيع. المهم هنا راه كاين زوج تاع ليكيب تاع الدراري تاع البالون راهم يلعبوا، راهم اون فاس لينا يلعبوا. خرجته شويه هو تاني يجري وكاع بالفيلو بالبالون. على ما راه الحال كيما الصيف، سبحان الله، ولا دوك رانا في الصيف. دوك نرجع للدار، راني باين نخرج تاني نروح عند مول الماعين، خاصني شويه طباصه وكاع. هنا راني دخلت للدار باغي نشوف لا باطولات، خايبه لي فيها ان كولي. هذا الكولي صغير وصله لي بابا، دوك نحله في الدار ونشوفو واش يرسل لي. فوالا ندخلوا للدار. هنايا بعد ما دخلت نروح نحل الكولي تاعي ونشوف بابا واش يرسل لي. فوالا كرونو بوست، دوك نحله ونوريكم شنو لقيت فيه. فوالا لقيت فيه بوتيغون، حبات حكاويه صغيره. والله لا فرحت كي شفت هذه تاع الجاردن تاعنا تاع بابا. شوفوا ما شاء الله، هذه الصغيره فيه كاع، كاين كبار عليها ما شاء الله كي لي بوف. قال لي ما نقدرش نسلك واحده كبيره، قال لي جوست غير باش تذوقيها، باش تشوفي كيفاش جات. هذه تجي حلوه حلوه على ما في الطعام وفي المرقه وكاع. فيها واحد الكيلو ولا كيلو ورطل. هنا رانا خرجنا انا وماما وبناتي، رحت الحانوت هذا تاع واحد الاخ مغربي يبيع الماعين تاع البلاد. رخصني هاد الطباصه كيما هكا كي زلايف كبار، بصح جايين عراض ماشي غارقين بزاف. شوفوا الطباصه كشابين، هادو غير ان اورو الشيرات. خاصني زلافه حوست تاع الطاوس ما لقيتش، تاع الطاوس لقيتهم كبار كبار بزاف. عجبني هذا الطبسي، كاين غير واحد رافدينهم كاع. هذا يدير ان اورو 50، خلاه لي ان اورو. وكاين الكبير عليه، الكبير عليه شكون يدير 2 اورو 50. هنا الماعين غير تاع البلاد الشيرات، تاع المغرب وتاع الجزائر هنا الماعين مخلطين، كاع صوالحنا راهم هنا. دونك الطباصه هنايا كاين تاع 1 اورو، كاين 1 اورو 50، كاين 2 اورو، كاين 3 اورو. كيما هذا 1 اورو، 1 اورو برك. هادوني ديت منهم زوج. والله لي عجبوا صوالحنا سبحان الله، مي تشوفيهم تشمي ريحه البلاد. كي تشوفي هكا الماعين تشمي ريحه البلاد. ما شاء الله عنده صوالح شابين بزاف. دونك انا هنا باغي ندي هادو زوج. وكنت منا نحوس عنده حتى دوك الكسع هادوك تاع اللوح وكاع، كسع تاع اللوح صغيره كبيره. شوفوا الطباصه هادو تاع اللي كنت باغيتهم بصح كبار، تعرفوا شحال كبار هادو، راهم كيما القصعه. والله لا كبار كيما القصعه. شوفوا القدور ما شاء الله، قدور كل نوع. هاد الطباصه تاني هادو تاع بلاستيك نظنوه بلاستيك. هادو شوفوا كي خفاف، تحس بهم تاع الزجاج هما تاع بلاستيك. هادي كل قبيبه. 3 € برك قبيبه 1 لتر. شوفوا اللي ترحي الطوماطيس واللحم ونديروا بها الخراره وكاع، حلوة اللمبوط. علامه هادي عندي وحده انايا. هنا الحيه اللي تحوسي عليها كاينه ما شاء الله، كلشي كاين. يعني كنت طواجين تاع الملايم، قازارات، طواجين صغار، كلشي كاين. شوفوا هاد السلة كي شابة الشيرات، عجبتني. صما فيها لا بري لا والو. وهنايا صوالح الكاطو، لي كيسات من كل نوع. لي كيسات غير 1 اورو هنايا، صغار كبار اوفال اللي بغيتي. هنايا كنت نحوس على هذيك لابوش ادوي، راني لقيتها. لابوش دير نظن 1 اورو 50، باسكو هاد الصوالح تحت هنايا 1 اورو 50.
شوفوا تاني هذا الرولو كيما تاعي جايبته من البلاد اللي خدمت به المقروض تاع لا باتا سكر. حنا نديرو به الصابلي تاني. جو كخوا يدير 2.50 ولا 3.50. المهم هذا الغيون هنا غير تاع صوالح الكاطو، الطوابع كل شيء. شوفوا هذيك اللي قلعوا بها الشاميه، طابع تاع المعمول، دوك المغارف تاع لي دوزات، كلشي. انا كي نوصل لهنا صوالح الكاطو صاين نحصل لهنا نقعد. البرقوق كنت ديت كيلو هنايا يدير 5.80 وقيله، شباب اللي معسل والحبه تاعه شابه. هادو لي تاع لي سيليكون، هاد لي طابي سيليكون تاع الماكارون، ديري فيهم الماكارون باش تجيك على حبه وحده. شوفوا تاني هذا القوالب تاع السيليكون، كاين تاع الشيكولا وكاين تاع الكاطو. هنا لي سيرسو، هذا مدور بصح ما عرفتش ليه كبر ولا لا، بان لي صغير قد طاخت صغيره. العجب تاع وهنا الزبيب، البرقوق، كلشي اللي تحوسي عليها كاينه. هاد الطوابع تاني راهم يديروا بهم المقروض 4.50. غلوكوز، هذا الحسن تاع غلوكوز، كاين تاع الكيلو كاين تاع 2 كيلو وقيله. والما زهر، ما ورد، الكاوكاو منقي، كاوكاو بالجلفه، علامه. كلشي كاين. والكاوكاو المالح، هذا كاوكاو منقي يدير 3.90، والبالجلفه تاني يدير 3.90، مقسومه وحده. انا بريفيري نديه منقي ب 3.90 خير. هنا لي غولو تاع البلاستيك وغولو تاع اللوح، المازهر، الماورد، كولورون اليمونتير، القرقاع، اللوز، كاوكاو، كلشي من نواه كاجو، بيستاش. والحلوى راهي لتحت. شوفوا هاد لي مول تاني تاع سيليكون فيهم كاع لي كولور هادو، شخوا يديرو 3.50 نظن. وهادو تاني تاع الالومنيوم، انواع واشكال، كاريات، مستطيلات، مدورين. هذا الحانوت فيه كاع صوالح تاع العرب كاينين. شوفوا لي مول تاع لي طاخت، كبير ولا صغير والمويان. وهنا لي بلا تاع الزداج، والمول هذا تاع الكيك. كاين كيما هكا كاين واحد غير صغير عليه. وهنا لي زيبيس شيرات، كلشي كاين. لي زيبيس اللي تحوسي عليها كاينه. حتى سكر فاني يبيعوه تاني في ساشيات كيما هكا. اسيد سيتريك اللي كنا نروحوا للبلاد باش نشروها نخلطوا بها الشربات، راه كاينه تتباع هنا. هذا نظن الشب، جاب لي ربي الشب، الله اعلم. فلفله حمراء، كلش. ولتحت كاين هادوك البلاوات تاع الخبز، وكاين هادو تاني تاع حديد تاع فلون سكوتشو ولا تاني. هاد البلا شوفو كاري. هنا كلشي كاين، حتى الكاليتوس راه كاينه هنايا في الشكاير. الفوق الروبوات، لي بلاندر، كيسان تاع لاتاي، كيسان تاع ليموناد. وهاد لي مول تاني، هادو غير صغيرين، هادو تاع الزداج تاع تحليات ولا. هذا بلا تاني تاع الكور. كاليبتوس، شوفوا كاليبتوس يابسه في الشكاير تتباع، حتى الورد.
الورد هذا كيديروا به وصفات طبيعيه للوجه. سكر غلاس تاني كيلو. هنايا تاني دخلنا في الجهه الزاوجه، هنا غير بلاستيك، بازار تاع بلاستيك وترموات هاد الجهه منا بلاستيك كما راكم تشوفوا لي بواط بهم ببلاعاتهم، الورد تاع بلاستيك تاع البلاد، بواسين بهم ببلاعاتهم هادو كاع تاع البلاد. الورد المقالي، كاسرونات، طواجين، كلش كيما البلاد، باغي كيما البلاد. هاد المغازان راهو في البولفار ناسيونال، اللي يسكنوا هنا في مارسيل يعرفوه، سموه 1001 ديكو، 1001 مكتوبه الفوق في البلاكا، 1001 ديكو. شوفوا هادو تاع لي زيبيشيرات، ولا انا خلاص كي شفتهم هادو تاع البلاد تاني. شفت بزاف يوتيوبرز خواتاتنا جزائريات حاطينهم في كوزينات تاعهم يديروا 16 يورو هادوك. وهادو شوفوا كاين في البلو، كاين في الغوز، في الاورانج. وشفت تاني خواتاتنا المغربيات عندهم دونك تاع البلاد، راهم كاينين هنا ويتباعوا تاني بالوحده، وحده دير 2 يورو هكاك واقيلا. شوفوا هذا كافيتير عجبتها ماما، شوفوا كي دايره، بصح ما ترفتش بزاف، بنت لي تحت غير صايره. هنا غير كيسان. شوفوا هنا تاني هاد الطباصه هادو تاع الكاطو 16.50 هذا الفوقاني. هادو لي فياز لي شابو تاعهم كل وحده وصومتها. السنيوات تاع الحديد، السكريات، لي بلاطو، لي يرفد المغارف تاني، كيسان تاع المغارف، السكريات، بلاطوات هادو من الكبير للصغير، وهادو كاع صوالح البلاد. شوفوا السني هذا كي كبير تاع جماعه كبيره، كاين مدور وكاين ريكتانغولار. لي فاز، لي غلاسيير، طواجين، كيسان، البراريد منا. لي كافيتيير والبراريد، وتحت هاد لي بواط تاع الزداج ببلاعاتهم. شوفوا هاد الكافيتيير تاني شابه في النواغ، ما دير ليله تحكي لا والو، ما تكحل ما توسخ دابا كيما راهي كحله. هادوك تاع الانوكس مهبلين خطره نحكوهم. شوفوا الحمراء تاني شابه، العصارات هما اللي قلت لكم يتباعوا بالوحده، هذه كبيره جايه بالطول دير 2.50 وقيله. عصاره تاع الليم، لي بوا تاع الكونفيتور تاع الزداج. وتحت شوفوا المهراز، المهراز من الكبير للصغير شيرات. شوفوا تاع الحديد 7.50 برك ماهوش غالي، شابين تاع حديد. باسكو تاع النحاس يجو غاليين. وهذا تاع الدرسه غير صغير، بصح ما كاش اليد تاعو لقيته غير هو وحده. البراريد على كل نوع، القازارات تاع العراس، الترموات، كلش كاين ما شاء الله، كل شيء كاين. ترموات كل وحده وصومتها 10 يورو، 15 يورو، 20 يورو، 35 يورو. هنا كانت جاتني هاد البوتي غنرسلها لي بابا من الجاردة تاعنا، هاي صغيره فيها واحد الكيلو كيما هكا. هذه الكابويه الحمراء هذه تجي في الطعام وتجي في المرقه وكاع. دونك هذا البوتيغون الاول وريته لكم، ونوريكم المشتريات اللي كنت شريتها اليوم من عند هذا المغازان تاع الماين. الاولى شريت هذا الطبسي جاي مغرف كيما الزلافه. شوفوا هذا الطبسي هذا ديال 3 يورو، جاي منه زلافه منه طبسي مليح البركوكس للطعام وكاع. كانوا خاصيني هاد لي جور تاع الموديل كيما هاك، عندي غير الزلايف بصح هاد الطباسه كان عندي وتهرس لي. دونك شريت غير واحد بوغ لانستون، ما عجبنيش الموديل، شريته غير ملي حقيتو ندير فيه ان شاء الله البركوكس. كنت حوس على الموديل تاع الطاوس مي ما لقيتش عندهم، لقيتهم كبار بزاف، راني وريتهم لكم في لا فيديو. دونك شريت هذا ديال 3 يورو كما راكم تشوفوا. شريت ثاني طباسات اخرين،
هادو دونك شريت هذا جاي ريكتانغولار، جاي مستطيل كما راكم تشوفوا. هذا مليح المرقه، الجواز، اللوبيا، لوبيا خضراء ولا جلبانه ولا حاجه كيما هكا، مليح المرقه. هذا يدير 2.50 وقيله 2.50 وي. وهذا كيف هو صغير بغيت نجيب كيما هادو، مي لقيتهم كملوا، قال لي بالك بعد يعاودوا يجيبوا منهم. عجبني انا هذا صغير عليه، جاي مع هذا يدير 1.50 خلاه لي 1 اورو من هو التالي، قال لي ديه ب 1 اورو. هذا 2.50 هذا 1 اورو، هو نورمالمون 1.50 هو التالي ديتو ب 1 اورو. دونك شريت هادو ثاني زوج كما راكم تشوفوا. وشريت ثاني طباصه تاع رفيس ولا مقلته ولا كيما هكا، عجبوني هادو غير 1 اورو برك عنده، يديروا 1 اورو. شوفوا الشيلات سامبل شابين وكاع. اخ كوبال جو كخوا هذا، نظن اخ كوبال، لا ماتيغ تاع اخ كوبال، يديروا 1 اورو برك الواحد. عندها غير في هذا الموديل. شريت زوج، فوالا شريت هادو زوج. شنو شريت ثاني في الماعين؟ شريت هذه لابوشادوي، هذه ما باليش شحال نحسبها لي، ما كاش البري تاعها. انا فت لاكاس وخلصت جو كوا دير 1.50 جو كوا 1.50. هاد الصوالح هادو مع الجهه تاع 1.50 غير البري ماش لاصق فيها. جايه اون سيليكون، هذه راهي مليحه هذه، شوفوا ماهيش كبيره بزاف صح مليحه. جايه اون سيليكون تغسل كاع ماهيش جوطابل، فوالا تغسليها وتعاودي تستعمليها. نظن 1.50 الشيرات ماهيش غاليه. شريت ثاني هذا اليد تاع المهراس تاع الدرسه، هذا نسحقوه باش نديرو به لايولي وندرسو به التوميتو. حتى نشارك معكم الوصفه تاع لايولي ماما ديرها يخرج لها روعه. دونك هذا اليد تاع الدرسه. وشريت هادو ثاني تاع الحسل، عجبوني الموديل هذا شباب، هادو 1.50 فوالا 1.50 هادو لي دو، شوف شابين تاع الحسل. وهذا ثاني 1.50 شيرات، هذا اليد تاع المهراس. شريت زوج ثاني، وحده ليا وحده لماما، فوالا يديروا 1.50 للوحده. شريت ثاني من هذا المغازان؟ شريت غالونج تاع 3 بريز، هادو 3. هذه شريتها ب 4.50 كما راكم تشوفوا، فيها 1 متر وقيله، وهنا كاين 3 تاع هادو. شريت ثاني عليه؟ شريت البرقوق، عجبني يدير 5.80 لو كيلو كما راكم تشوفوا، 5.80 لو كيلو، جاي معسل وشباب. حتى نديروه ان شاء الله طاجين خينو. فوالا 1 كيلو. شا ثاني؟ شريت اونتان تاع لا تيلي. عندي في الشومبره ما كاينش اونتان، كاين في الصاله، كاين في لي زوطخ شومبر، بصح الشومبره تاعي ما كاينش لونتان هذاك تاع لابريز. دونك شريت هذا، راهو مليح، قال لي راه مداو منه بزاف، يدير 25 اورو، خلاه لي 23 اورو فوالا بلاك. هذا هو الكتالوج. بعد نشوفوا نتبعوا الكتالوج كيفاش يديروا له. فوالا هادو هما المشتريات. هذا ثاني هاد حيه مش عارفه تعلق في الحيط ولا مش عارف، المهم بعد شوفوا كي يديروا له. المهم هادو هما المشتريات تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم الشيرات، قولوا لي في لي كومونتير. فوالا هادو هما المشتريات من الماعين الصوالح تاع الدار. نقول لكم شيرات تهلاو في روحكم، تبقاو على خير، تلقاو في فيديو اخر ان شاء الله.